زي ما قلت لك يا صديقي، في السلسلة دي هنتعلم كل حاجة عن التصميمات، الدعاية والإعلان والمطبوعات. ففي فيديو النهاردة هنتعلم مع بعض ازاي نعمل التصميم اللي انت شايفه قدامك دلوقتي. كل اللي انا محتاجه منك انك ما تنساش تصلي على النبي وتعمل اشتراك في القناة عشان تشوف كل الفيديوهات الجديدة من السلسلة. ويلا بينا على الشرح. بص يا صديقي، زي ما متعودين قبل ما نفتح الفوتوشوب او نعمل اي حاجة في التصميم بنعمل تغذية بصرية من على جوجل او بنترست. زي ما انت شايف كده بنخش على جوجل، ندخل المجال اللي احنا نشتغل فيه، وهو بيطلع لك نتائج إلى حد ما كويسة. تمام زي ما انت شايف كده اهو. وعندك بنترست لو كتبنا كارت عطار، الصراحة كانت الحاجة كلاسيك زيادة عن اللزوم، واحنا كنا محتاجين حاجة إلى حد ما شعبي، لأن ده مجالات مختلفة، أو ده في مجال وده في مجال تاني خالص، مش هنقدر نعمل له الحاجة. فأنت عندك ممكن ده تعمل له بالشكل ده، أو ممكن الشكل ده شكله رائع الصراحة. فأنت عندك حاجات كده تقدر تشتغل عليها أو تكتسب منها أي حاجة أنت محتاجها. فأنت عندك أصلا التصميم ده شكله حلو قوي. فبعد ما بتعمل تغذية بصرية من على جوجل أو بنترست أو أي موقع أنت بتجيب من عليه، أو بتشوف حاجات تقدر تعمل زيها، بنخش على الفوتوشوب ونبدأ نعمل نيو فايل. وزي ما أنت عارف مقاس الكارت بيبقى 5.5 في 5، الريزوليوشن بتاعنا بيبقى 300، والكالر مود بتاعنا بيبقى CMYK لأن ده مطبوع. زي ما انت شايف هو فتح لك القائمة زي ما انت شايف او الفايل بتاعك اهو. تاني حاجة بنعملها على طول بنعمل نيو جايد لاي اوت، وهي مساحة نص سنتي من جميع الأطراف عشان أي بيانات أو أي حاجة هتضيفها ما تطرش معاك في التصميم. تمام تمام أوي. زي ما انت شايف كده هو عمل لك حدود. بعد كده هندخل اللوجو بتاعنا بالشكل اللي انت شايفه قدامك، وهنشتغل بنفس الألوان اللي في اللوجو. يعني هناخد ممكن نعمل خلفية كده، أنا لسه ببدأ معاك التصميم معرفش أي حاجة هبدأ بيها. ناخد درجة الأخضر دي بالشكل اللي انت شايفه اهو. ادي انت معاك اللوجو، ممكن تصغره كده على جنب. بعد كده بنعمل لير جديد وبنجيب الفرشة بتاعتنا ونختار الدرجة الفاتحة ونعمل سيلكت كده. زي ما انت شايف كده هو عمل لك سيلكت بالشكل اللي انت شايفه، او عمل لك لسعة اضاءة كويسة جدا ومدية التصميم لون هادي. زي ما انت شايف كده هنقفل الليرين بتوعنا ومعانا اللوجو اهو. هنكتب، عايز تكتب البيانات مفيش مشكلة، عايز تبدأ بالصور برضك مفيش مشكلة. حابب أقول لك وإحنا بنشرح كده إن في 3 أنواع من الكروت أو 3 أنواع من الخامات. أول حاجة هو كارت وش واحد، إما بيبقى لامع أو مط. اللامع ده بنستخدمه للحاجات الشعبية زي الأسواق أو السوبر ماركت أو غيره. الكروت المط دي ساعات بتبقى سيمبل جدا بنستخدمها مع الشركات أو الموظفين. الكارت وش وظهر ممكن بيبقى مط. في بقى نوع تالت ليه وهو السبوت. السبوت ده بيبقى فيه حاجات بارزة، ممكن اسيبها لك على الشاشة زي ما انت شايف كده. ده بيبقى فيه أجزاء منه بتبقى بارزة عن الكارت أو عن الباقي، فبيدي شكل حلو جدا. وبرضك بيبقى التكلفة بتاعته أعلى من تكلفة الباقيين. زي ما انت شايف كده أنا رسمت أهو دايرة أهو، وهضيفها في الجنب بالشكل اللي انت شايفه ده. ممكن كنترول تي ونعمل وورب كده ونحاول نغير من شكل الدايرة بتاعتنا بالشكل اللي انت شايفه ده. ممكن زي ما انت شايف كده، وممكن تضيف اللوجو بتاعك هنا، او عايز ترجعها اكنها دايرة مفيش مشكلة، انا شايف الدايرة هتبقى احسن. ونضيف برضك اللوجو بتاعنا على الدايرة بالشكل ده. ممكن دبل كليك كده ونعمل له ستروك. ستروك هيبقى بنفس درجة الأخضر دي، ونقلل الستروك بتاعنا بس كده. ممكن نحدد اللاير بتاعنا دوت ونعمل كنترول جي، عمل لك لاير تاني اهو. دبل كليك عليه ونطلع بالشكل ده. نغير اللاير اللي فوق، فانت عندك اللاير اللي تحت بالشكل ده. كنترول جي عمل لك لاير جديد، نطلعه بره شوية ونغيره ونخليه درجة أغمق زي ما انت شايف كده. كنترول جي عمل لك درجة كمان ونغمق كمان ونطلعها بره. فانت عندك بالشكل ده 3 درجات هم، شكلهم رائع جدا. زي ما انت شايف كده هنضيف في اول لير بتاعنا، هنحدد اللير الاول ونضيف اي صورة من دول اللي تلاقيها كويسة معاك تقدر تضيفها بالشكل ده. كنترول الت جي وعمل لك ودخل لك
التصميم بتاعك أو الصورة بتاعتك بالشكل ده. عايز تصغر كده مثلا ونضيف صورتين مفيش مشكلة، أو عايز تخلي دي مثلا هنا من تحت ونضيف صورة تانية من فوق مفيش مشكلة. أهو نضيف الصورة التانية دي كنترول ألت جي بالشكل ده. عايز تخلي الاتنين مدمجين ببعض، هنختار الصورة الأكبر اللي تحت دي ونعمل ماسك، ونجيب الفرشة بتاعتك تبقى بالأسود متحددة على الأسود ونصغر كده ونعمل بالشكل ده. ممكن نغير درجة اللون لدرجة لون قريبة. لو في حاجة شكلها اتمسحت بنعكسها نخليه للأبيض ونرجعها بالشكل ده وبس كده. فاحنا ضفنا الصور بتاعتنا واللوجو بتاع العميل بالشكل الرائع اللي انت شايفه ده. لغاية دلوقتي احنا ما عملناش اي حاجة، احنا لسه بنبدأ. بعد كده هنضيف الاسم بتاعنا هو عطارة الصياد بالشكل ده وهنصغرها تمام أوي. ممكن نكبر كده ونختار بقى فونت هنختاره مع بعض اهو. نختار بقى فونت، ممكن نشوف مع بعض فونت يكون مناسب. ممكن ده، وممكن نختار حاجة تانية وبيبقى برضك كبير أو واضح في الكارت بالشكل اللي انت شايفه اهو. ممكن الفونت ده واختار برضك الفونت المناسب ليك. ممكن برضك الفونت ده بس تحسه رفيع قوي، فأنا عايز فونت يكون واضح ويكون سيمبل كده ويكون بولد عشان بعد ما يتبع ما يبقاش صغير. فاديني ضفت معاك اهو. ندخل ده كده بالشكل ده ونجيب الفونت بتاعنا ونصغره شوية أو نكبره زي ما انت شايف كده. عايز تخلي اللون بتاعه مثلا اللون الأصفر كده نجرب ندوس أوكي نلغي الخط. عايز تضيف باللون الأصفر هنختار الأصفر بتاعنا هنخليه 100 بس. ودبل كليك على اللاير بتاعك اللي هو بتاع عطارة الصياد ونخليه ممكن نعمل له دروب شادو كده، نقلل دي كده. ممكن عايز تغير المسار بتاعه مثلا تخليه يبقى يمين شمال برضك مفيش مشكلة. أنا شايفه كده كويس أوي أوي. هنكتب بقى عطارة أهو، كنترول تي صغر أهو. نخليه باللون الأبيض زي ما أنت شايف ونسحب منه ألت تاني نخليه علافة بالشكل اللي أنت شايفه. كل ده أنا شغال بخط واحد ومغيرتوش. ممكن عايز تكبر الاتنين اعمل الاتنين مع بعض وكبرهم كده شوية اللي هو عطارة الصياد تمام. عايز تشيل العطارة دي عشان احنا كاتبينها هنا براحتك، عايز تسيبها برضك براحتك. الحاجة اللي تريحك اعملها أو اللي انت شايفه صح اعملها من غير ما ترجع حتى للعميل. هو كده لو في أي تعديل أو أي مشكلة العميل هيعدل عليه. هناخد من دي كده ونسحب ونكتب التجارة والتوزيع
نكتب مع بعض كده التجارة والتكنولوجيا زي ما انت شايف كده برضك بنفس الفونت، مغيرتش أي مشكلة. ممكن نعمل شيب أبيض كده وهنضيف فيه الكلمة بتاعتنا، هنعمله بيضاوي وننزله تحت الكلمة، ونخلي دي مثلا بدرجة الأخضر الغامق بالشكل ده زي ما انت شايف اهو. دينا ضفنا للتجارة والتوزيع. تمام اهو. عايز تصغر الشيب اللي تحت ده كده برضك اعمل كده. هنضيف أرقام التليفونات 0 10 15 18 52 850 زي ما انت شايف كده هو ضاف لي أرقام التليفونات معايا اهو بالشكل اللي انت شايفه. فانت عندك مساحة تقدر تكبر فيها اللي انت عايزه. حابب نخلي باللون الأبيض مفيش مشكلة. حابب بقى تعمل ألوان مثلا يعني 250 كده أهو، ممكن نخليها باللون الأصفر وندوس أوكي. ومثلا 0 11 في الآخر نقدر نخليها باللون الأصفر. وبرضك مثلا لو فينا مثلا أرقام شبه بعض ممكن تعمل نفس الفكرة هنا. وممكن 500 01 دي. يعني إحنا بنعمل الألوان مختلفة مثلا مع الحاجات المتشابهة. ممكن بقى تصغر كده معايا ونجيب الأيكون بتاع التليفون ندخلها بالشكل اللي انت شايفه ده. تمام. أنا كده ضفتها وهنضيفها مثلا باللون الأصفر. أو عايز تخلي بقى كله أبيض اللي احنا عملناها الأيقونة صفرا اعمل كده. كل حاجة في إيدك تقدر انت تعدلها، انت اللي شايف، انت المصمم، محدش هيرجع لحد غيرك. هناخد دي برضه الشيب ده ناخده كده كوبي ونطوله شوية بالشكل اللي انت شايفه ده. عايز تعمل مثلا 2 ونصغر مثلا دي ونلغي ده بالشكل اللي انت شايفه ده كده قدامك. اعمل برضك كده. شفت زي ما انا قلت لك احنا بنبدأ وبنجرب مع بعضينا وبنشوف الأصلح لينا. ممكن اللوجو ده لو مضايقك مثلا اللي انت مضايقك ان انت تكبر مثلا الاسم، حاول تنزله تحت شوية براحتك يعني، مش ملزم بأي حاجة. بالشكل اللي انت شايفه كده ممكن تنزله تحت شوية. تمام. اديني نزلنا الحاجة بالشكل اللي انت شايفه ده. ونرفع معانا الرقم ونخليه باللون الأخضر. وهناخد معانا الأيقون بتاعة التليفون أهو. والفون ده ممكن نخليه، يا إما ممكن نسيبه بنفس اللون اللي هو جاي بيه اللي هو الكحل ده. حلو أوي. أو ممكن نخليه بالاسم. عارف أنا عارفك معايا بس عايز أقولك إن ده اللي بيحصل في التصميمات. إن ده أنت بتقعد تعدل كده وبتشوف في الأول وفي الآخر ده هينفع ولا مش هينفع، ولغاية لما بترسع على درجة كويسة. أنا ممكن الدرجة دي ممكن أخليها الدرجة دي مثلا أو الدرجة دي. فاهمني؟ مفيش كتالوج في التصميمات، يعني عايز أوصلك الحتة دي. ممكن بقى نضيف مع بعض العنوان. عارف؟ أديني ضفت معاك العنوان
ونصغر كده بالشكل اللي انت شايفه ده اهو. انت شايف المسافات كده بعيدة عن بعضها، ممكن نقربها من هنا بالشكل اللي انت شايفه، ونكبر بقى طالما في مسافة نكبر. عايز تضيف الأيقونة مثلا الناحية التانية برضك مفيش مشكلة بالشكل اللي انت شايفه ده. اديني جبتها لك اهي، وهنضيفها مع بعض ونفرغها مع بعض، نحدد الأولى والأخيرة، واحنا مختارين الماجيك تول، ونختار الأب، دبل كليك عليها ونختار اللون ده، ونعمل لها convert smart object عشان مهما نصغر أو نكبر متبكسلش معانا. تمام اه. نعمل كنترول جي لللاير التاني ونخليه درجة أغمق من دي، اللي احنا لو طلعناها كده، وناخد برضك للي فوق ده برضك نعمل نفس اللي احنا عملنا تحت بالشكل ده. فانت بقى معاك التصميم اهو، تقدر تعمل اللي انت عايزه فيه اهو بالشكل اللي انت شايفه قدامك كده. لو في اي تعديل حابب تقوله ما عنديش اي مشكلة، بس عايز اقولك انك لازم تبدأ بنفسك وتجرب لوحدك لغاية لما توصل لنفس النتيجة. لو وصلت لحد هنا أتمنى يكون الشرح عجبك، ما تنساش تصلي على النبي وتعمل اشتراك في القناة عشان تشوف كل الفيديوهات الجديدة من السلسلة. ولو عجبك الفيديو اعمل لايك وكومنت كده عشان استمر في المحتوى. وبس كده، كان معاكم محمد عماد، واستنوني فيديو جديد. سلام.